أيها الوطن، من يستطيع أن يضحك مثلك ينبغي له أن يمتلك لغة يفهمها العالم بمثله. أيها الوطن، من يستطيع أن يبكي مثلك عليه أن يتصفح أخبار المساء على شاشات التلفاز ليرى ما تصنعه زمرة بن فئران وحزب لا عدل ولا إحسان، متآزرين مع الطفيليات اليسارية. أيها الوطن، من يستطيع أن يصمت مثلك ينبغي له أن يفتح فاه اليوم ليقول لابن فئران كفى. فبعد إهانتك للمغاربة إن اليوم يوم حساب. أيها الوطن، من يتحمل الآلام مثلك وجب عليه أن يستغفر الأرض على سكوته حين ترى ما يرتكبه الدكتور الرخيص من دعاة عقوق الإنسان مع عصابة مرتزقة في أرض تونس. أيها الوطن، من يحب بصدق مثلك عليه أن يكون حاضرا دائما حيث يقيم خوف الجالية المغربية ومغاربة الداخل الأحرار عليك من الطفيليات التي تسيء إليك ولا تعرف للنوم سبيلا. لهذا أقول لك إننا نحبك أيها الوطن، ولهذا أخاطب المغرب ببيت من الشعر في كل مكان، لست بتائه لكن الحب بين ضلوعي ورب المستعان. أخبرك يا وطن أني مع شعب التحدي وهذا منذ زمان، فللأوطان جيران ونحن مع جارتنا الشرقية دائما في امتحان، فألوان الغربة في ريشتي وعشق الوطن لوحة البرهان. يا وطن، بين حلم وترحال شعر في الزمان. يا وطن، تبا للجغرافيا التي جمعت بيننا وبين الجرذان. في سماء سحابة حمراء تمطر طموعا بنشوف خضراء في كل مكان، وحمامة الحب على السقف نالت عطفي وحناني بكل امتنان. تراقبني يا وطن، تراقبني يا وطن بصمت وأنت تعلم أن أنفاسك في الوجدان. تصور يا وطني لو كان في الشوق رائحة لانفضح أمري أمام الجيران. يا وطن،